على محبة كاشف الكرب عن وجه أخيه الحسين. أرفعوا أصواتكم بالصلاة على محمد وآل محمد. يجثو الخلود بروضة الأقداس بين الفرات وراية النبراس، وتمد روح التضحيات يكفها تبدي الوفاء لسبط خير الناس، وتفيض عين للحياة بكربلاء بشموخ رأس في الثريا راسي، تروي عطاش الطف من ظمأ الجوى عذبا، وتذكي جمرة الأنفاس. يا طالب العليا بلغت سماءها فاصدح بصوت مرهف الإحساس، واطلق تراتيل الإباء فإنما لحن الإباء، لحن الإباء بحضرة العباس. صلوات. أبا الفضل يا فارسا لا يلين، تذل المنايا ولا تستكين. أبا الفضل يا فارسا لا يلين، تذل المنايا ولا تستكين. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. وقد كنت جيش الفداء للحسين تفانى أبوك لنصر النبي، وذيلا فتى شاهد في السنين، وأنت نظرت بعين الوصي وأعطيت للدين في الطف عين. ففاضت علينا تبل الصدى وتروي العطاش بكأس معين. أيا بدر هاشم ليث العرين، سلام عليك من المؤمنين. سلام إن فأنت المحامي وأنت الرجاء، وأنت المعين وأنت العطاء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، وما زلت تروي جموع الجهاد بكأس الإباء بكلتا اليدين. فيمناك مست مياه الفرات، ففاض الفرات بجود اليمين. ويسراك هزت لواء الثبات، فدكت بها زمر المعتدين. يمينك تسقي به المتقين، شمالك يبطش بالمجرمين. يمينك
فأنت المزمجر عند اللقاء، وأنت المنايا وأنت البلاء. فأنت المزمجر وقد كنت جيش الفداء للحسين ورثت الفضائل والمكرمات، وصك الأخوة سر مبين. فأنت لسبط الهدى في الطفوف كحيدارة للنبي الأمين. ولولا القضاء ما رماك الردى بسهم أصاب به المسلمين. سموت وأنت من المهتدين، ورحت وأنت من المخلصين. من الأولياء ورثت الإخاء، وما زلت تعطي دروس الوفاء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، وقفت على النهر رغم الظما تنادي بصدق إمامي حسين. أيا نفس هوني إذا ما هوى سليل الأئمة والمرسلين. ورتلت بالرمح والمرهفات أناشيد إيثار أهل اليقين. بذلت وما كنت يوما ظنين، وعن باب جودك حاتم أين. بذلت وما هتفت فضج الملا والفضا، وموج الفرات يعيد النداء. وقد كنت جيش الفداء للحسين دخلت الفرات بموج الحياة، أفضت عليه ندى الأكرمين. وأصبح عذبا لأنك أنت تطل عليه بفيض الوتين. تضوع منك نسيم الإباء، وأنت إليه من المحسنين. لجودك يبقى الفرات مدين، وأنت لوجه الصباح جبين. ورمحك ينزل غيث السماء، وعينك تسقي ثرى كربلاء. وعينك تسقي ثرى كربلاء، وقد كنت جيش الفداء للحسين أبا الفضل يا فارسا لا يلين. تذل المنايا ولا تستكين،
في فؤادي كربلاء وندائي كربلاء. شيل يدك شيل يدك. في فؤادي كربلاء ونداءي كربلاءك في فؤادي. هلا احكي خدام العباس. ندائي كربلاء في فؤادي كربلاء ونداءي بس شلمتين ايه في فؤادي كربلاء ونداءي لك في فؤادي كربلاء ونداءي كربلاء صوتك في فؤادي اي زوار ونداءي أردنا شد يا أرض أرض الفدا كربلاء كربلاء أردنا شد يا أرض أرض الفدا هلا يا تراب علي بيشت دم السماء أو يا مدينة البيها مقبول الدعاء كربة أو للشمس يا تربة طيها الضياء كربة ألا في فؤادي كربلاء ونداءي في فؤادي في فؤادي احكي بدوار روح لك هلا ونداءي آه يا وطن بي من دفن ثار الإله كربة هلا يا وطن بي من دفن ثار الإله هلا ويا مكان الجنة تباه بثارة كرب أو يا بلد بقدم حسين الفدا كربلاء زينب بيادير صاحت وأخا آه في فؤادي يلا احكي ونداءي كربة في فؤادي صوتك احكي فدوى روح لك هلا ونداءي آه يا نداء ترتعب من الطغاة آه يا نداء ترتعب من الطغاة أو منها أضحت كعبتك صدها الأوبات هلا يا ترب نسجد عليا وقت الصلاة وينظل للماي حاير بالفلا في فؤادي في فؤادي كرب إذا تحب كربلاء احكي ما أسمع ليش إيه هلا في فؤادي هلا ونداءي كرب آه يا مدينة البيها يضوى كوكبين
ويا ديار التحوي نور المرقدين وانا ابو الاكبار ومقطوع اليدين وانا ابو الاكبار ومقطوع اليدين كربلاء وان عابس نادى جنني الحسين في فؤادي في فؤادي كربة وندائي وندائي كربة في فؤادي آه زينب من الخيمة طلعت بيديها جود ونيخت غاع العالم وعليها لن قمر هاشم عوديكي ناديها شنو وبشف الراية المنشورة وبشف هلا وبشف الراية المنشورة اي زوار ويانا فدوة نادت يا ابن مير النحل يا مشكر مشحون وادي كربلا من العسكر مدرش تريد لقوم هل تتكاثر جيمان الكوفة الغدارة جيمان جيمان الكوفة الغدارة ناداها يا اختي لا تهمك هالقوم ما زالنا المتكفلج والملزوم وانا ابن عودج بالحارة يبمعلوم وبيوم الكوني عرفوني هلا هلا وبيوم الكون عرفوني وبيوم وبيوم الكون عرفوني وبيوم والله بدي احبال بس ازرق متن هل بيتها للسيدة رقية واسألك الدعاء هذه ايامها ايام مصيبتها واستشهادها بدي احبال بس ازرق متنها صغيرة وعن بواجيها والله ما تنهى الف موت مصايبها موتنها متنها وشدها فارقت روح الزكية وشدها فارقت روح الزكية والله تفتت قلبي بس روحي شفتها رقية بيوم ما قعدت والله شفتها على خد الصبط خليت على خد الصبط خلت شفتها شفتها وتقلة تأخرت بويا علي وتقلة تأخرت بويا يا علي باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله
عجل لوليك الفرج والنصر يا الله، واجعلنا من أنصاره وأعوانه. اللهم اقض حوائجنا للدنيا والآخرة، شافي وعافي مرضانا وبالأخص المرضى المنظورين، وإلى أمواتكم أموات المقيمين المؤسسين، وإلى من لم يذكروا ذاكر، وإلى روح سيدتي ومولاتي أم البنين قاضية الحاجات، رحم الله من يقرأ الفاتحة قبل الصلاة على محمد وآل محمد. Yeah.